وهسه راح نسوي التتبيلة مالتنا. عندنا 3 ملاعق من السماك أو الكمية تردينها طبعا، سماكات كامل، وبهارات اللي عندك كركم وبهارات بريانة وبهارات دجاج وشوية ملح وملعقتين أو 3 ملاعق من الزيت. وضفت هنا شطة حارة همينة، وضفت ليمون عصرته همينة، وراح أخلط المواد كلها سوا وأتبل بيها الدجاجة.